رحلتي ليه الخطاوي تقيلة، نحلم كتير لكن بقدرة قليلة، نمشي في طريقنا لأجل صورة جميلة، فنلاقي روحنا أسرى للبرواز، نبعد مسافة ثم نجري مسافة، ونتوه في ألف وطن وألف خلافة، يا رحلتي خطوينا ليه خوافة، والحل أصبح يشبه الألغاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكيت لكم بالأمس إني سافرت مع جدي الدمرداش التوني سنة 79 يوغوسلافيا لحضور دورة ألعاب البحر المتوسط، وكان سني وقتها 13 سنة. ففي السفرية دي الدمرداش التوني الله يرحمه حاول يزرع فيا بعض القيم اللي صراحة هو كان بيتميز بيها. ومن أهم صفات هذا الرجل إنه لم يكن عبدا لأي إنسان أبدا ولا لأي شهوة. ففتح معايا موضوع السجاير مثلا. خلي بالك أنا سني 13 سنة. سألني تفتكر السجاير مضرة في إيه؟ قلت له مضرة للصحة، بتسبب مرض السرطان. قال لي لو دخنت سجارة واحدة في اليوم مش هتضر صحتك، ده أنت لو واقف في شارع رمسيس ربع ساعة بس في الإشارة كأنك دخنت يعني علبة فيها 20 سيجارة. قلت له يمكن عشان بتضر الناس اللي حواليا مش أنا بس. قال لي لو دخنت سيجارة واحدة يوميا وفي الصحراء في مكان مفتوح مش هتضر نفسك ولا هتضر غيرك. قلت له أمال المضرة في إيه؟ قال لي السجاير مضرة لأنها عادة بتستعبدك، وده اللي بيسميه الناس الإدمان. في أوروبا لأن التدخين ممنوع، يعني بنشوف الكلام ده كل يوم، مفيش مبنى مسموح فيه بالتدخين، فتجد في عز البرد والمطر الناس خارجة بره المبنى عشان تدخن. إذن العادة استعبدتهم وأذلتهم. حتة الورقة الملفوفة دي اللي جواها تبغ زلت بني آدم طول بعرض وخلته يقوم في البرد ويخرج بره المبنى عشان يدخنها. جدي الله يرحمه بقى قال لي لا تستسلم لأي عادة تستعبدك حتى لو كانت عادة غير ضارة. يعني ما تعودش نفسك على شرب القهوة كل يوم الصبح أو الشاي. اشرب مرة قهوة ومرة الشاي ومرة عصير ومرة ما تشربش. ما تتعودش على قراءة الجريدة اليومية في الصباح، فإذا حرمت من تلك العادة تصبح حر نفسك. بعض الناس إذا لم يقرأ الجريدة في الصباح ويشرب فنجان القهوة لا يستطيع يركز في العمل طول اليوم ويبقى عصبي كده وقرفان. لازم الإنسان دايما يكسر الباترن، يكسر العادة. أتذكر أني عدت من الرحلة دي وكان أول موضوع تعبير في اللغة الإنجليزية في المدرسة عن التدخين، فكنت سعيد جدا أني هكتب هذا المفهوم الجديد. فكتبت هذا الكلام وظننت أنه يعني هيعجب المدرسة لأنه فكر جديد وتناول جديد، لكنها ادتني 2/10. قلت لها ليه كده؟ قالت انت كان لازم تكتب موضوع السرطان وتكتب يعني لا تبطل تألف من دماغك. لا ده موضوع تعبير، امال هألف امتى من دماغي؟ يعني امال ألف من دماغ مين؟ يعني انا مش فاهم. طبعا ده كان تأثير جدي عليا الله يرحمه. انا قلت لكم قبل كده انه كان جايب لي كتابين عشان اقراهم، قصتين، قصة عبد الله بن الزبير بن العوام واتكلمنا عنها امبارح، والقصة الثانية كانت قصة أبو ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه. ربما لأن جدي كان ككثير من الناس في هذا العصر مؤمن بالمبادئ الاشتراكية اختار لي قصة أبو ذر الغفاري. أبو ذر هو أحد أوائل الصحابة الذين أسلموا، لذلك كان يقول أنا كنت ربع الإسلام، يعني كان رابع أو خامس واحد أسلم. النبي عليه الصلاة والسلام قال عنه ما أظلت الخضراء ولا أقلت الغبراء من ذي لهجة أصدق وأوفى من أبي ذر. طبعا ده ثناء كبير جدا
على صدق هذا الصحابي. بدون الدخول في تفاصيل قصته، لكن أهم مشهد فيها بالنسبة لي وبالنسبة لجدي كان رأي أبو ذر في عدم جواز الادخار طالما في الأمة جائع واحد. وعلى فكرة جدي كان مطبق ده، يعني أنا جدي ما كانش يملك قرش. أبو ذر الغفاري كان يقول إنه في المال حق أكثر من الزكاة، وهذا الحق قد يصل إلى 100% إذا كان هناك من يحتاج في المجتمع. قال الكلام ده في الشام وأثار ضجة، لأن الشام فيها أغنياء وتجار، وكان والي الشام وقتها معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، فأرسلوا لسيدنا عثمان ابن عفان أمير المؤمنين في المدينة، قال له خلي الراجل ده عندك، أنا هنا عامل لي مشاكل بآرائه دي. في المدينة أثارت آراءه لغط أيضا وجدل كبير، لأنه خالف في هذا الكلام آراء كل الصحابة. كلهم كانوا يروا أن الحق في المال هو الزكاة، وأن وجود جوعى وفقراء هو بسبب عدم إخراج البعض لزكاة ماله، فالحل لا يكون بإفقار الأغنياء الذين يخرجون زكاة أموالهم ومتدينين. سيدنا عثمان أمروا بالخروج من المدينة، وورد أيضا أنه هو اللي استأذن عشان يخرج من المدينة، وذهب ليعيش في منطقة خارج المدينة اسمها الربذة. المتمردين اللي جايين المدينة عشان يقتلوا سيدنا عثمان كانوا جايين من مصر ومن الكوفة ومن البصرة، مروا بالربذة وحاولوا تجنيد أبو ذر معاهم ويبقى هو القائد، فأبى. قالوا له بص شوف عثمان عمل فيك ايه ونفاك ازاي. قال لهم لو نفاني عثمان لليمن لذهبت. ورفض انه ينضم للفتنة ورفض انه ينضم للانقلاب. انا في الحقيقة اعجبني كلام ابو ذر، لانه كلام يعني مثالي جدا. ما دام في الامة جائع لا يجوز ان حد يدخر، لكن ما زال في قلبي شيء، لان الكلام المثالي دوا هو كلام مثالي، والإسلام دين عملي، الكلام مش عملي خالص. فبالرغم من ان الكلام عجبني لكني لم أؤمن به 100%، لأن معارضة جميع الصحابة بهذا الشكل جعلتني متردد في قبول هذا الكلام، رغم طبعا وجود حديث شريف صحيح يؤكد فيه النبي صلى الله عليه وسلم على صدق أبو ذر، إنه من أصدق الناس. فمش قادر أفهم إزاي يعارض الصحابة كلهم أبو ذر وهم يعلمون أنه صادق بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم. سألت السؤال ده لكثير من المشايخ والعلماء، وما اللي أنا سألتهم يعني ما عرفوش يجاوبوني عليه ولا عرفوش يردوا عليه. رأيه الفقهي يا جماعة يقول لك غلط، مخالف لكل المدارس الفقهية وكل آراء الصحابة. طب الحديث بيقول إنه هو أصدق إنسان، ما أضلت الخضراء ولا أقلت الغبراء من ذي لهجة أصدق وأوفى من أبي ذر. يعني عايزين دليل أكتر من كده إيه؟ إن الراجل كلامه صح. استمر السؤال في مخي أكتر من 15 سنة، لحد ما بعدها جاوبني شيخ من اسكندرية اسمه الشيخ ياسين رشدي رحمة الله عليه. عرفت إن عنده درس في نادي الصيد في القاهرة، فذهبت، وقبل الدرس رحت سلمت عليه وسألته سؤالي: يا شيخنا، هل رأي أبو ذر في تحريم الادخار طالما هناك جائع في الأمة صح؟ قال لي غلط. قلت له طيب إزاي غلط والنبي عليه الصلاة والسلام قال عنه ما أضلت الغبراء ولا أقلت الخضراء من ذي لهجة أصدق وأوفى من أبي ذر؟ فالشيخ ياسين قال لي لو قلت لك سيارتي ركنة خارج سور نادي الصيد فأنا صادق، حتى لو كان في حرامي سرقها من 5 دقايق. فأنا قلت لك معلومة غير صحيحة وأنا صادق. الصدق ليس أن تقول الحقيقة، الصدق هو أن تقول ما في قلبك وتؤمن به. العبرة بقى هنا هي إن هناك أسئلة قد تظل في ذهن الإنسان يبحث لها عن إجابة سنوات بل يمكن طول عمره. أنا يا جماعة أحيانا لما بجاوب على أسئلة حضراتكم أو على الشبهات لازم تفهموا أن إجاباتي دي ليست هي الإجابات، بل هي محاولات للإجابة على بعض الأسئلة. طب الإجابة الصحيحة هنعرفها إمتى؟ الله أعلم، ممكن نعرفها وممكن ما نعرفهاش، نعرفها يوم القيامة
انا شخصيا رايح معايا قائمة اسئلة. المهم هو انك تكون بتحاول توصل للاجابة باستمرار، مش مهم الوصول للاجابة نفسها. كل واحد الحقيقة بيكون مرتبط بمعلم او مدرس علمه وهو صغير. وانا بصراحة المعلم بتاعي في الصغر نمرة واحد هو جدي احمد الدمرداش توني. لكن مفارقة غريبة انه يختار لي قصة ابو ذر الغفاري اللي اتضح ان رأيه غلط، وهذا لا يقلل من صدقه. فانا مع الوقت والتجارب في الحياة اكتشفت ان بعض الاشياء اللي اتعلمتها من جدي كانت غلط فيما يخص تاريخ مصر وثورة 52 وبعض الآراء السياسية في بعض الشخصيات اللي حكمت مصر. اتضح لي ان جدي كان غلط وعلمني حاجات غلط، لكني متأكد انه كان صادق وكان يظن انه يعلمني الحقيقة، تماما مثل ابي ذر الصادق رضي الله عنه وارضاه الذي اخطأ وهو صادق. والسلام عليكم، واشوفكم بكرة بإذن الله في ذكرى جديدة وعبرة جديدة. ولو كنتوا بتتفرجوا على الانترنت ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، لان ده بينشر الفيديوهات بتاعتنا، وتشتركوا في القناة بالضغط على زر سبسكرايب. السلام عليكم. خدنا سكك كتيرة فنمشي مع الدروب، وأحلامنا الكبيرة تتوه وسط الهروب. بنزرع في المعاني ونمسك في الأماني، تلاقي إن الأغاني بتيجي من النجوم. أنا